السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي طلبة وطالبات الصف الثاني الاعدادي. النهاردة هيكون معادنا مع آخر درس في منهج الفصل الدراسي الأول. الفيديو القادم بإذن الله بعد الحلول هيبقى فاينل ريفيجن، سلسلة المراجعة النهائية، علشان إن شاء الله نخش الامتحان ما يكونش عندنا أي مشكلة ونقفله بطريقة سهلة خالص. آخر حاجة معانا بتبقى دايما فانكشن، وظيفة لغوية بيعلمني إزاي أتكلم إنجليزي. النهاردة عندي suggesting solutions، وsolutions يعني حلول. to a problem يعني ايه الكلام ده؟ suggesting يعني اقتراح، solutions يعني حلول، to a problem يعني المشكلة، يعني في مشكلة معينة وانت حابب تقدم لها مجموعة من الحلول. اول حاجة ممكن تستخدم الطريقة دي، تقول why don't we، معناها لما لا. why don't we يعني مثلا حد عنده مشكلة في حفظ الكلمات، نقول له why don't we write them، ليه ما نكتبش الكلمات كتير مثلا. يعني عندنا مشكلة في المية، why don't we use little water، نستخدم مية قليلة ما نضيعهاش. تاني طريقة how about، ماذا عن، ودي بيجي بعدها لو هتجيب verb زائد ing. الطريقة التالتة let's، وليتس برضو بيجي بعدها مصدر معناها هيا بنا. 4 we could، يعني ايه we could؟ برضو بيجي بعدها مصدر يعني نحن نستطيع. خامس طريقة how can، كيف يمكننا، أو could we بيجي بعدها مصدر. أو ممكن أقول the problem is، المشكلة تكمن في، أو المشكلة أن، the problem is. وممكن أقول people، الناس، لو مشكلة عامة could. يعني ايه people could؟ يعني الناس تستطيع. طبعا انت براحتك، هو الفانكشن هدفه ان هو حابب ان يخليك تتكلم انجلش، ان انت تستخدم اللانجوج بتاعتك، تستخدم اللغة. يعني على افتراضا ان انا عندي مشكلة كبيرة زي مثلا مشكلة ان الناس بترمي الربش اللي هي القمامة، واحنا هنبدأ نتكلم ونقترح حلول. فممكن مثلا نقول ان why don't we، لما لا ask people، نطلب من الناس use pens. يعني ايه use pen؟ تستخدم سلة قمامة. مثلا how about، ماذا عن using pen. how can we stop people using أو doing this thing، كيف نوقف الناس أو نمنعهم إن هم يعملوا هذا الشيء. يبقى إحنا دلوقتي لما نحب نقترح حلول لمشكلات، عندنا why don't we، عندنا how about، عندنا let's، عندنا we could، عندنا how can أو could we، عندنا the problem is، وعندنا people could. ده آخر درس معانا. هنبتدي دلوقتي نقرأ القراءة والليسن ونشوف أهم الكلمات. ودلوقتي بعد ما شرحنا القاعدة هندخل على أهم الكلمات. river bank، plastic bags، aim، plastic، city center، volunteer، paper، paper، suggestion، suggestion، diagram، problem، washing، water، idea، plants، school project، special، respond، solve، solutions، water bottles، rubbish bins، vote، event، reuse. global، remind، importance, including gas، oil، smoke، market، collect، billion، ton، burn، colored، improve، school newspaper. figs، traffic، hope، swap، warm، souvenirs، form، Amsterdam، Tunisia. city boat side، city boat side.
Netherlands مرسى علم South Korea City Barney Germany give gave given burn burned lead led يعني burn ينفع فعل عادي burned وينفع شاذ burned less more least most real unreal problem solution. أول درس استماع معانا بيقول لي آية وريم. The problem is that we all use too much water. المشكلة إن إحنا كلنا بنستخدم مية كتير. That's true. So how can we use less water? كيف نستخدم مية أقل؟ Well, why don't we try recycling water? نعيد تصنيع المية. How could we do that? إزاي ده؟ For example, we could use the water from the washing to water the plants. نروي النباتات. يعني ناخد المية اللي هي بتخرج لنا إن إحنا من الغسيل ونروي بيها النباتات. That's an interesting idea. دي فكرة رائعة. The plants would like that. والنباتات هتحب كده. هنا البنت بتتكلم بتقول Our school project المشروع المدرسي بتاعنا this week is to think about rubbish. نفكر في rubbish at school الزبالة اللي موجودة في المدرسة. In our school we have a rubbish bin. عندنا سلة قمامة in every room. في كل فصل. The students are very good. الطلبة جيدين جدا and they always put their rubbish in the bins. وبيحطوا القمامة في السلة. At the moment في هذه اللحظة the rubbish is collected every week. بتجمع كل أسبوع and goes to special place in the city. وبتروح مكان مخصوص ليها في المدينة. But when we look inside the bins لما بننظر داخل السلة we can see that most of the rubbish معظم الرubbish is made of paper. مصنوع من الورق or plastic. We can recycle. احنا ممكن نعيد تصنيع a lot of this rubbish. كل القمامة دي. So now before students put things in the rubbish bin قبل ما نرمي الحاجة في السلة we ask them to think. بنقول لهم فكروا. Can I recycle that؟ الحاجة دي ممكن نعملها recycle. If the answer is yes لو الإجابة نعم they can now put it in a special bin. ممكن يحطوها في سلة خاصة so it can be used again. ممكن تستخدم مرة أخرى. هنا دينا وليلى. Look at the plastic water bottles. انظر لهذه الزجاجات البلاستيك in the rubbish bin. The problem is that we use too many of them. بنستخدم كتير منها. How can we stop people using them? كيف نمنع الناس من إنها ما تستخدمهمش كتير؟ دينا قالت why don't we ask people to use them again؟ نقول لهم استخدموها تاني. ليلى قالت how we could do that. نعمل ده ازاي؟ قالت لها people could take home the bottles. ياخدوا الأزاز معاهم المنزل. wash them يغسلوها and bring them to school the next day. بدل ما كل يوم نرمي إزازة ناخدها نغسلها ونجيبها تاني. That's an interesting idea. دي فكرة عظيمة. We can see what the teacher thinks. نقول للأستاذ نشوف إيه رأيه في الموضوع ده. بعد كده عندي باي خديجة المغربي. Last weekend طبعا students help to clean river. الطلبة رايحين ينظفوا النهر. اللي كاتب الموضوع ده خديجة المغربي. Last weekend 10 students from class 7 7 طلاب من فصل السابع helped clean up نظفوا the part of the river bank. نظفوا الجزء اللي على ضفة النهر near the city center. والمكان ده موجود في وسط المدينة. The students collected 15 bags of rubbish. 15 شنطة قمامة. Their teacher Mr. Hassan said the students were sad to find so much rubbish. الأطفال كانوا زعلانين عشان لقوا rubbish كتير. There were lots of plastic bags. في حقائب كتير and bottles. He said we even found an old shoe. ولقينا حذاء قديم. واحد من ال students said it was great to clean the river bank. حاجة رائعة إن احنا ننظف. But we need to teach people. لازم نعلم الناس to be more careful. لازم الناس تاخد حذرها شوية with their rubbish مع القمامة. Rubbish in the river damages the wildlife. إن القمامة دي بتدمر الحياة البرية كلها خالص. well done to the volunteers. أحسنتم أيها الفولنتيرز اللي هم المتطوعين. بعد كده عندي آخر درس What is Global Recycling Day؟ ما هو Global Recycling Day؟ اللي هو اليوم العالمي لتدوير النفايات. يعني الحاجة اللي احنا بنرميها يتعاد تصنيعها. Global Recycling Day is an event. هو حدث in March بيتعمل في شهر 3.
It aims to يهدف إلى remind people تذكير الناس of the importance of recycling things لإعادة تدوير الأشياء including تشمل paper, plastic, metal ورق وبلاستيك ومعدن water and even gas وحتى الغاز and oil اللي هو الغاز والزيت. It was started in 2012 أو 2018 and there are now recycling events ودلوقتي في حدث إعادة تصنيع in many different countries وده انتقل different countries يعني البلاد مختلفة. So why is recycling so important؟ هو ليه إعادة التدوير وإعادة التصنيع شيء important مهم؟ In 2018 people produced about الناس كانت بتنتج حوالي 11 billion tons يعني 11 مليار أو 11 بليون طن من الرابش around the world at the moment على مستوى العالم. في هذه اللحظة a lot of our rubbish is burned والقمامة دي كانت بتحرق and this can lead to climate change وحرق الحاجات دي كان بيعود على تغير النظام البيئي وبيزود درجة الحرارة. What are countries doing about the problem؟ طب الناس بدأت تعمل ايه؟ أو البلاد بدأت تعمل المشكلة دي؟ No country recycles as much rubbish as Germany. محدش بيعيد تصنيع في العالم زي دولة ألمانيا. It recycles more than 56 of it. بتعيد تصنيع 56%. In 1991 في 1991 it recycled about 30% كان 3% بس. South Korea اللي هي طبعا كوريا الجنوبية recycles more than بتعيد تصنيع 53 of its rubbish. Colored plastic bottles الزجاجات الملونة and some plastic cups والكوبايات are not used anymore مش بتستخدم كتير because you can't recycle them ما ينفعش نعيد تصنيعهم. Most countries معظم البلاد hope to recycle more in the future نفسها إن بلاد كتير تعيد التصنيع in the future في المستقبل. وبكده نكون وصلنا لنهاية شرح منهج الصف الثاني الاعدادي بالكامل فصل الدراسي الاول. انتظرونا ان شاء الله في سلسلة الفاينل ريفيجن المراجعة النهائية مع تمنياتي بدوام التوفيق والنجاح والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.